كما كتشاهدوا معنا متتبعين قناة ازهر فلوق، حنا الان بمدينة الداخلة، بالضبط من الحواش اللي كتواجد على طريق الساحلي بمدينة الداخلة. كما كتشاهدوا معنا هذه الرحبه، كما كيبان لينا بعض الخرفان اللي كاينين قلال. سمعنا من عند واحد الشخص اللي كيتواجد هنايا من الكسابه، قال لنا غتبقاو باقا واحد 10 ايام ان شاء الله ويدخلوا الحواله هنايا في مدينة الداخلة. كنتمناو يكون واحد الاثمنه مناسبة، نظرا اللي كاينين بعض الدراوش اللي مساكن، راك عارف هاد العام اللي جات فيهم المنازل كيخدموا غير في وزينات، كيخدموا غير في فيرمات. كاينين الناس اللي كنتمناو يكون بعض الكسابه يديروا اثمنه جميلة للمستهلك، نتمناو لهم. الان بحط رحبة الغنم الحواش بمدينة الداخلة. كما كتشاهدوا معنا متتبعين قناة أزهر فلوق، خليكم تشوفوا معنا أجواء كي دايرة من مدينة الداخلة، بالضبط من الحواش. السلام عليكم متتبعين قناة أزهر فلوق، كما كتشاهدوا معنا هذه الأجواء من رحبة الغنم من مدينة الداخلة. كما كتشاهدوا معنا هذه الأغنام متواجدة في السوق الغنم بمدينة الداخلة، كما كتشاهدوا معنا. اللهم بارك. كاين بعض الأغنام كما سمعنا من بعض الكسابة اللي كاينين هنايا، قال لك مازال ما دخلاتش الغنم بزاف، يلاه كتدخل باقا شي 10 ايام قال لك وتدخل الغنم ان شاء الله. كما كتشاهدوا معنا هذه هي اغنام المتواجدة والعتارس. نعم سيدي، اللهم بارك. هما العتارس. كما كتشاهدوا معنا متتبعين قناة أزهر فلوق، هذه هي اجواء من رحبة الغنم الحواش اللي كتواجد بمدينة الداخل على الطريق الساحلي، كما كتشاهدوا معنا. أغنام كبيرة. كتشاهدوا معنا متتبعين قناة أزهر فلوق، هما تيرسات أغنام. التذكير كما كتشاهدوا معنا متتبعين قناة أزهر فلوق، حنا كنتواجدوا برحبة الغنم بمدينة الداخلة على طريق الساحلي اللي كيسميوها الحواش. هذه هي الأجواء من مدينة الداخلة، اللهم بارك. السمونية. شاهدوا معنا متتبعين قناة أزهر فلوق، هذه الأجواء من رحبة الغنم بمدينة الداخلة، اللهم بارك. هما خريفات.